اذا سي تبون، راجعوا قراراتكم السياسيه، لانكم انتم عايشين في ابراج عاليه وتاكلوا في الكروفات. على هذا الاساس اللي تخموا في ضمان عمله صعبه للخزينه العموميه. لكن لو تعيشوا معاناة المواطن البسيط اللي راهو عايش في سوق دبي ومش لاقي وش ياكل، اللي عايش في سوق العلمة ولا سوق هذه الأسواق البسيطة اللي ياكلوا منها، أو الناس اللي مش لاقية اللحم وش تاكل لأنكم وقفتوا الاستيراد، الناس اللي مش لاقية حليب الأطفال لأنكم وقفتوا الاستيراد، الناس اللي مش لاقية الدواء لأنكم وقفتوا الاستيراد، الناس اللي مش لاقية les couches، حفاضات تاع الذراري، لأنكم وقفتوا الاستيراد بحجة أنه عندنا حفاضات في الجزائر. حفاضات في الجزائر، لازمك بنك تلبسوا 4 ولا 5 في النهار يبول فيهم ويخرى ينتنوا. أفهموا، جودة الحفاضات في الجزائر ما كانش للأسف الشديد. تجيب لي انت الحفاضات المستورده اللي تلبسها لبنك على 6 تاع الصباح، تنحيها له على 6 تاع العشيه، 12 ساعه راه شاد بها. بصراحه لازم نكونوا واضحين يا سي تبون، الحفاضات اللي مستورده كي تلبسها لابنك ال bébé تشد له 10 سوايع، 8 سوايع، ماكش خاسر. نهضر على المواطن البسيط، مش نهضر على وليد الوزير اللي يجيب الحفاضات باطل وكل ساعه يبدل لابنه حفاضه. لا، نهضر على المواطن البسيط اللي يلبس لابنه حفاضه شد له 24 ساعه ولا 12 ساعه. بينما كي تقول له استعمل الانتاج المحلي، كل ربع ساعه يبدل الحفاضات، كل ما يبول الطفل نحيها له ورمي، نحيها له ورمي. اذا خافوا ربي، خافوا ربي شويه، خموا شويه بمنطق، ما تخبوش بمنطق تاع حمارنا ولا عود جيراننا. اذا كان حمارنا يصلح للحرث ومفيد اللهم بارك، اذا كان حمارنا ما يحك ما يصك، ما يحك ما يصك، جيب لنا العود تاع جيراننا وخلينا نربح حمارنا، ما عندنا ما ندير بها. لحماية الإنتاج المحلي الرديء توقفوا الاستيراد، هذه كارثة وجريمة في حق الإنسانية سيسجلها التاريخ يا تبون. علينا أن نقارن بين ما ننتجه محليا وما نستورده. إذا كان نفس الجودة، إذا كان نفس الجودة OK. أنا نجيب التاجر نقول له عيب عليك، عيب عليك يا خويا، أنت تروح تستورد المايونيز اللي كما قال تبون نخدموها بالزيت والبيض. ها خدم هنا المايونيز في الجزائر، علاه تمسخر بينا؟ انا قلت لكم انا ضد استيراد الماكله تاع الكلاب والقطوطه والكيتشوب والمايونيز، انا ضد استيراد هذه الامور. لكن استيراد الاساسيات مثل ما قلت لكم، اللحم congelé للناس ياكلوه البساطه، لانه احنا ما عندناش ثروه حيوانيه كافيه في الجزائر، بالرغم من ان الجزائر من اكبر الدول في العالم العربي والاسلامي انتاج للحوم البيضاء، الحمراء والبيضاء، يعني الدجاج والخرفان، صح، ولكن لا تكفي السوق. هو اليوم انا كلمني صحافي اثق فيه، قال لي ب 200 الف للكيلو البقري وبرحمه الوالدين. ورانا رايحين يا سي محمد، وجاي رمضان، معناتها في رمضان يولي 300 الف ولا 400 الف. ومن جهه يقول لك الرزق، يقول لك اللحم راح يوصل 80 الف، هاو قبل رمضان راه 200 الف. راجعوا حساباتكم يا ناس، راجعوا حساباتكم يا ناس، خوفوا ربي في هذا الشعب اللي راهو داير الثقة فيكم. وثقتنا في الرئيس تبون ما زالت، لكن ننتظر تحسين الأمور وننتظر إعادة النظر في بعض القرارات التي لا تخدم فئة كبيرة من الشعب الجزائري، اللي هي فئة المحرومين، فئة المعوزين، وفئة المطحونين، المطحونين طحين. إذا اعتذر من كمال رزيق، لاني انا كنت دائما نقول رزيق رزيق رزيق، انا كنت داير في بالي بلي هو اللي شاد كما يقول لك الناس القزول، هو اللي قاعد. لا، مادام تبو مادام رزيق مسكين راهو يطبق في اجنده ومخطط للرئيس تبون لما كان وزير التجاره. اعتذر من رزيق، واللي يعرف رزيق يقول له راه قال لك بن زديره اسمح لي غلطت في حقك، معليش اسمح لي، لكن وصي صاحبك تبون او يسمع لك، قول له نقص الحاله، ناقص الحاله. قلنا ممنوع استيراد المايونيز وكذا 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 وماكله الكلاب وماكله القطوطه وكذا، OK، بصح باش تمنعوا كلش، لا البقري لا كذا، لا اللحم، لا مش عارف الدواء، لا les couches تاع الذراري، لا الحليب تاع الذراري، لا هذه الامور، لا لا، شويه شويه، خلوا الناس باش هكذا الناس يمشوا لكم في العهده الثانيه ويصفقوا ويبحبوحه وكذا كذا. ادهن السير يسير.